الا كنتي باقي بصحتك حمد الله وشوف هذا الفيديو. هذا خالي عمر بسبب مرض كيعانوا منه اغلب المغاربة تشلل وقطعوا ليه رجليه. حتى هو كان بصحته بحالنا، كان انسان sportif عنده الحزام الاسود في التيكواندو والجيدو، حتى لواحد الصباح فاق ولقى راسو على هذه الحالة. احلي هاد اليد هذا ها هو ما كيتحركش الصبع ما والو، صافي مبقاش كنهضر، مشيت كوما. كتشوف شوية والو؟ لا ما كانش. ما عشت عام ديال l'entraînement عندي كاراتيه والجيدو، واحد عام ديال contact طاح عليا السكر. ما كنتيش كداويهم انت، ما كنتيش عارف مريض؟ لا، حتى ناض لي السكر في الصباع ديال رجلي، صافي حتى ولا صافي خمزات ولا فيهم الريحة عاشاكم طعم وليدي، ها دابا كتشوفها. خالي عمر هو المعين الوحيد للاسرة ديالو اللي متكونه من بنته في عمرها 5 سنين والزوجة ديالو والام ديالها. سنين كيجيو كيعجبني شوط البركة ونساب نساب الله يعمرها دار، يعاونوني ويتهلاو فيا. اللي عنده صحته يتهلا فيها، راه الا مشات الصحة وليدي راه ما بقى عندك لا والو. هذا نداء للناس اللي بغاو يمشيو للعمرة ويحجوا، العمرة والحج ها هي في بلادنا. واش في اخبارك الا تصدقتي هاد الليلة المباركة بداك الشيء اللي قديتي عليه بحال 84 سنة وانت كتصدق، غيحتاج 1500 درهم ديال الدواء كل شهر لمدة 6 شهور. صحاب الخير انا ما كنشوفش، رجل مقطوع يدي متحصيه، الا الله سبحانه وتعالى، الا الله سبحانه وتعالى.